جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن عصاه عليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قدير سبحانك يا يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من هو شديد المخاض يا من هو سريع الحساب يا من دستای خالی رو بیارید بالا اللهم انی اسألک باسمک یا حنان یا منان یا دیان یا برهان یا سلطان یا رضوان